مساء الخير ومرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم كالعادة انتم اللي طلبتوه، وانا هنا غير باه نلبي لكم طلباتكم. هذه كيكة الليمون اللي جاتني عليها طلبات اللي حطيتها في الفيديو السابق، راني حضرتها لكم اليوم. كيكة سهلة اقتصادية بسيطة ما تاخذش الوقت، بصح الذوق تاعها رائع. عشاق الليمون اليوم يبردوا على قلوبهم، ومنهم أختي عندها عامين مسكينة وهي تطلب في الوصفة. وملي درت قناة يوتيوب وهي تقول لي حطيها لنا في اليوتيوب، وكل مرة ما كتبتش. اليوم راني خدمتها، وبالمناسبة الأخت تاعي راهي بالحمل، أدعو لها معكم يعطيها ربي وقفة سهلة. ويلا بدون إطالة نبدأ الوصفة دايما على قناة عائلة جزائرية في ألمانيا. وأول حاجة نبدأ بها هي كريمة الليمون. أنا استعملت 4 حبات من هذا الحجم تاع الليمون. مدولي 150 مليلتر عصير الليمون، حطيتهم إكسبري في هذا الكاس اللي يرفد 200 مليلتر، يعني 3/4 الكاس، زائد مبشور ليمونة. راني نعاود نكتب المكونات في صندوق الوصف. عندنا 150 مليلتر من السكر، عندنا 3 حبات بيض كاملة، 50 غرام من الزبدة أو المارغرين، وملعقة من نشاء الذرة أو المايزينا. هذه الكريمة كريمة الليمون تجي يعني elle est très équilibrée، تجي قد الحلاوة قد الحموضة تاع القارص. جربت يعني عدة وصفات، بصح هذه أحسن وحدة ننصحكم تعتمدوها. بيان سور أول خطوة أني نخلط البيض مع السكر ونخفقهم غير شوية، ما كان لا حتى يبيض المزيج مع سي اون كريم، معنا ما نديرو بهذاك الهواء اللي نطلعو به. كي يطلعوا شوية يعني كي نخلطوهم شوية نضيفوا لهم المايزينا، وكي تتخلط مليح نضيف عصير الليمون ومبشور الليمون، ونزيد نخلط حتى يذوب السكر والنشا، يعني ما يبقاش حبيبات. نحطها الآن فوق النار ونبقى نحرك حتى تطيب. ننصحكم تستعملوا إن كاسرول إينوكس، لأنكم إذا استعملتوا إن كاسرول تاع الألومنيوم الكريمة راح تجي سوداء، راح يتفاعل العصير الليمون مع لا كاسرول مع مادة الألومنيوم، وراح تمد لون وذوق ما يشبهش. أنا هذه المعلومة عرفتها the hard way، حتى صارت لي ما فهمتها. المهم كما قلت نحرك بدون انقطاع حتى يغلي المزيج، وكي يغلي نطفي ونضيف كمية الزبدة ونحرك حتى تذوب، ونصبها مباشرة في صحن مسطح هكا باه تبرد بسرعة، خاصة وأننا راح نغطوها بالبلاستيك الشفاف. ونتأكد باللي هذاك الغلاف الشفاف راهو يلامس سطح الكريمة هكا باه ما نديرلناش هذيك القشرة، هذاك لو فيلم اللي ماشي مليح. ونحطها تبرد ونروح نحضر الكيكة. مكونات الكيكة بطريقة تحضيرها هي أيضا سهلة وبسيطة. عندنا 250 غرام دقيق أو فرينة، عندي 4 حبات بيض بدرجة حرارة الغرفة، 100 غرام سكر، نصف كأس نفس الكأس اللي استعملته قبل قليل، نصف كأس يعني 100 مليلتر زيت، ونفس الكمية ماء يعني 100 مليلتر. عندي مبشور حبة ليمون، وعندي كيس خميرة كيميائية بوزن 15 غرام، وللتزيين عندي لا كريم شانتيي. ونمر الآن طريقة التحضير. نخلط كالعادة البيض مع السكر ونضربهم مليح. هذه المرة لازم نضربهم مليح بالباتور، من الأحسن اللي عنده باتور، اللي ما عندوش معليش يقدر يستعمل فويل، مهم نضربه مليح حتى المزيج يبيض ويولي عاقد يولي ثقيل. كي يوصل لهذا القوام راح نبشر عليه حبة الليمون، ونتأكد أني نحط غير القشرة الصفراء، ما نديرش هذيك البيضاء لأنها مرة. ونضيف نصف كأس الزيت ونضرب. دركا نضرب غير شوية فقط حتى ما نهبطش المزيج، لأنه هذو السوائل راح يهبطوا المزيج وراح نفقد الهواء هذاك اللي تحصلت عليه. بعد ما ضربت شوية حوالي نصف دقيقة نضيف كمية الماء، ونزيد نعاود نضرب مدة ثواني فقط. وآخر حاجة هي الفرينة، مزيج بين الفرينة والخميرة الكيميائية، نصفيهم فوق المزيج هكا حتى نهوي نخل الفرينة حتى نهويها، وحتى إذا كانت في شوائب ولا تبقى في الصفاية. وهذه الكيكة يعني ما تحتاج للفانيلا ولا، لأنها منكهة بطعم الليمون. هذه طريقتي حتى نخلط الفرينة. أحيانا نستعمل لاسباتول كي تكون كمية الفرينة قليلة، بصح كي تكون كبيرة كيما هاك لازم الباتور. لازم تدخلوا المزيج حتى هكا ما يطيرش، تولوا نتوما بيوضة وشعركم أبيض، الدنيا كلها بيضة بالفرينة.
نحرك اولا بالباتور وهو ماشي شاعل، نحرك حتى الفرينه تهبط يعني تولي مبلله، ومن بعد نقدر نشعل الباتور لمده ثواني فقط كما قلت حتى ما نفقدش هذاك الهواء اللي تحصلت عليه. وهذا هو قوام المزيج. وانا كنت يعني قبل ما نبدا نخلط المكونات كنت شعلت الفرن على درجه حراره 175 من التحت فقط. ووجدت هذه الصينية، فرشتها من تحت بالورق الطاهي ودهنتها على الجوانب بالزبدة والفرينة. قطر هذه الصينية هو 24 سنتيمتر. انتم إلا حبيتوا يعني حبيتوا تخدموا كيكة كبيرة تقدروا تضاعفوا المكونات بيان سور. المدة يعني شحال تاخذ في الفرن على حسب الأفران. المهم نحطها في الوسط حتى تاخذ وقتها في الطهي، هكا طيب من برا ومن الداخل ما تخرجش معجنة. الفرن كان شاعل من التحت فقط، وكي حماروا الجوانب شعلت من فوق حتى تحمار. وراح نوري لكم طريقة للناس اللي ما تعرفش تقص الكيكة يعني وتجيهم سوا سوا. ما تقصوش يعني تجيبوها جر من اليمين لليسار. انا نقص جهة حتى تقريبا حتى المنتصف، من بعد نزيد نروح الجهة الأخرى ونزيد نقص حتى المنتصف. وإذا حسيت بلي الكيكة ماهيش مقصوصة مليح نزيد نكمل على الجوانب منو مني. بهذه الطريقة تضمنوا بلي القسمين يجوكم مستويين يعني قياس واحد. وراح نوريكم كذلك طريقة كيف ترفدوا هذاك النصف اللي من الفوق حتى ما يتكسرش. أنا تو سامبلومون نستعمل اون اسيت بلات، صحن مسطح، نرفد به النصف تاع الكيكة، ومن بعد كي نكمل التزيين في المنتصف نزيد نعاود نرجعه بنفس الطريقة. وهاي ليك بعد ما قسمتها تخرج مستوية مسطحة. وشوفوا يعني الخفة تاعها والطراوة راهي باينة يعني بلا ما نكثر الهضرة راهي خفيفة وآيغي ومعمرة هوا. وراح نوري لكم كيف كيف الطريقة يعني كيفاش نوزع الكريمة في المنتصف، كريمة الليمون. ما نحطش يعني كتلة واحدة ونبدأ ندي فيها على اليمين وعلى اليسار وندي معاها في الفتات. أنا نحط هكا نوزع كميات ملاعق، نوزع كميات متساوية على مساحة الكيكة كاملة. ومن بعد مسحة واحدة ثواني والكريمة تكون توزعت يعني بطريقة متجانسة أوموجين على نيفو واحد. نسيت نقول لكم يعني باللي الكيكة لازم تكون باردة، يعني أموا على الأقل نصف ساعة تكون بردت فيه شوية فوق شبك أو إنغري. والكريمة كذلك لازم تكون باردة، مش يعني محتم باردة كانت في الثلاجة، بصح على الأقل تروح لها سخانة. وهنا راني غطيتها، يعني مقطع الفيديو راح لي كيف سحبتها من الصحن. وراح نحضر لا كريم شانتيي اللي راح نزين بها من الفوق. انا نستعمل الحليب لانه يعني لا شانتيي اللي محضره بالماء ما تعجبنيش، تاع الحليب تجي غنيه وتجي بنينه. استعملت هنا كيس مع كاس تاع حليب بارد جدا كان في المجمد تقريبا جامد. طلعتها تقريبا 5 دقائق على اقصى سرعه. وانا نكثر لها شويه الحليب حتى تكون شويه تكون خفيفه، حتى مع الكيكه من بعد تكون فريمون خفيفه، ماشي ما راناش راح نحضروا بها نحشيو بها اون جينواز ولا هنا لازم تكون ثقيله. بصح في كيكه كيما هذه للتزيين من الفوق ننصحكم تستعملوها خفيفه. واول حاجه راح نديرها اني نحط طبقه رقيقه جدا تاع لا شونتيي. هذه الطبقه راح تسمح للتزيين هذاك باه يحكم بلاصتو ويشد روحو. و ميم طون راح يعني تغطي الكيكه من فوق ما يقعدوش الفراغات يبانوا. كما قلت طبقه رقيقه. وراني وريت لا دوي اللي نحب نخدم بها اللي نستعملها تقريبا دايما. راح ندير يعني دي غوزاس برك مجرد نجوم. راح نزين بيهم. وهذا مكان اللي ما يحبش لا شونتيي تقدروا تزينوها فقط بالسكر غلاس، بالسكر الناعم. والتزيين اللي من فوق يبقى اختياري، لازم يعني حاجة كروستيونت هكا تكسر الروتين. تحبوا تستعملوا لي زامون ديفيلي، رقائق اللوز، تحبوا تستعملوا مبشور الليمون، هذا يرجع لكم. وهذا شكل نهائي بعد ما كملتها. كما قلت هذه الكيكة هي بسيطة، مقاديرها وتحضيرها بسيط، بصح طعمها يعني كي تجربوه تعرفوا فريمون بنينة. الكريمة هذيك متوازنة على قد الحلاوة على قد الحموضة. الكيكة خفيفة خفيفة كيما قلت تبان كي تاكلوها تحسوها كأنها مسقية، وهي راكو شفتوها أنا ما سقيتهاش استعملتها هكاك جافة كيما راهي. راكو شفتوها في بداية الفيديو كي كنت نقطع، كي كنت نقص في قطعة وناكل فيها بصحتي. وهنا راني نقص فيها هذاك الأسود اللي في النص، هذيك قطعة تاع هذاك البيستاش اللي زينت به راهي طاحت، ما تحسبوش كش حاجة ولا. هي من الأحسن تخلوها تبرد شوية في الثلاجة ساعة ولا على الأقل ساعة. أنا ما صبرتش،
قصيتها وكليت منها مرة ثانية بصحتي. واللي بقى عبالي شكون راح يجي يقضي عليه. الزوج الكريم راح يكون أسعد رجل في الدنيا، لأنه هذه هي الكيكة المفضلة عنده، يموت عليها. راني طيبتها له في جرتكم، هو عنده صافي لونطون هو يطلب فيها ما طيبتهالوش، دوك غير منكم يقول لي على جال المشتركين رحتي طيبتيها، وانا ملي وانا نقول لك ما طيبتيهاش. المهم اللي طيبها ياكلها بالصحة وبالشفاء. وإذا حبيتوا ربما وصفات أخرى راني نحط ريغوليرمون في الانستغرام، ومعاولة نزيد نحط إن شاء الله. اليوتيوب راني معاولة نخليه يعني تو سكي كونسيرن الصحة والجمال وكل ما يخص الرضيع. الوصفات أنا فضلت نحطهم في الانستغرام. راكو تلقاو رابط الانستغرام في صندوق الوصف. ومرحبا بكم في كل وقت. سلام.